اليوم رح كون صريح معكم وأحكي عن أفضل وأسوأ بلد زرته ب 2025. خلينا نبلش بالأسوأ، وهي للأسف إسبانيا، مدينة فالنسيا. مو لأنه البلد سيء أو لأنه الناس مو طيبين، ولا لأنه بفالنسيا تحديدا، بس هونيك تعرضنا للسرقة بنص النهار جنب موقف الباص وبمكان عام الساعة 2 الظهر. حدا هجم علينا وأخذ الأغراض اللي معنا وسرق، ولا حدا تصرف حتى. فبخليك تحس الموقف بعدم الأمان بشكل عام. وإسبانيا بآخر فترة كمان كتير عم بصير فيها للأسف الحوادث. أفضل بلد ومدينة زرتهم ب 2025 فكانوا بدون تردد اسطنبول. من أجمل المدن شفتها بحياتي، مدينة بتجمع كل شيء، أكل بشهي، شعب طيب وقريب من القلب، عندهم تنوع، حضارة، تاريخ، وإحساس إنك مو غريب هونيك كمان، لأنه كتير بحسهم بيشبهونا. اسطنبول مدينة بتغذي الروح قبل العين، وكل مرة بزورها بحسها مختلفة. بالنهاية بالسفر كل حدا مننا عنده تجاربه. انتو حكولي عن تجاربكم. أنا بالنسبة لي الأمان أهم من أي نقطة تانية. تعرضتوا كمان لمواقف بهيك بلدان؟ وحكولي انتو شو صار معكم.